اللهم يا مالك الملك، يا من في ملكه مقيم وفي جلاله عظيم وعلى عباده رحيم وبكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعافية في الأبدان. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا واقضي حوائجنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كل شيء بخير؟ نتمنى ان شاء الله كل شيء يكون بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي متعودين معايا ديما كنبدا معكم الصباح من داكشي اللي كندير، كي كنقول لكم كنشارك معكم الروتينية الصباحية مسائي في المطبخ. عادي كيف الناس جميع. هنايا درت ليا القهيوه وعمرت ليا واحد الكويس ساعتين. المهم انا هاد القهوة راه كنديرها كي كنقول لكم شوية خفيفة، انا درتها كاع خفيفة بزاف باش نشرب فيها شوية، ودرت هذيك الكرواسه اللي كاينه باش نفطروا بها، وهذا الشيء اللي كاين انا شاركته معاكم في الفطور صافي. وغندير بغيت ندير البيتزا وبغيت نطيب بوزروك بيتزا. كلشي كيعرف يديرها تبارك الله ما شاء الله. انا ماشي انا كنقول لكم تنشارك معكم هي داكشي اللي كندير. هنايا در الميكا، الخنشه تاع العجينة المشهورة عندي، هاني درت فيها كل شيء. مرة كنخلط العجينة بيديا، مرة كندير كل شيء صافي. درت فيها شوية تاع داك دبس التمر والخميره والملحه وصافي، وعجنتها في الميكا، درت فيها كل شيء ودرت فيها الماء على حساب لا خصكم ما زيدوا كان كثير نقصوا، نتوما كتعرفوا عينكم ميزانكم على حساب العجينة ديالكم. هي العجينة البيتزا كتبغي تكون مرخوفه صافي. خليتها تما تخمر ودزت على قلت زعما على ما نحيد عليا هاد الماعن اللي كاينين وداك الشيء، عاد نمشي لداك الشيء الاخر صافي. خليت العجينة تخمر ودزت هنا كنحيد في الماعن. ما عرفتش علاش كيصبحوا بعض المرات تنعجز على داك شوية الماعن اللي كيكون في العشية ولا العشاء، ولكن مادام كيتكرفص مع الصباح. كي كنقول لكم انا في الشغل ديالي كنخلي المطبخ هو الاخير، عاد كنمشي ندير حاجة اخرى. هاد الشيء اللي كاين راني كنشاركو معاكم، وهاد بحال هاد اللقطات كنخليهم لكم غير باش نشجعوا بعضياتنا. هاد الشيء اللي كاين صافي. غادي ندوز البوطه حتى هي حالتها، غادي ندوز نصوت على داك البرودوي ونحكها ونكمل. انا جاية اقول لك النهارده اوعي تزعلي على حاجة راحت منك، اوعي تزعلي على حد خرج من حياتك، اوعي تزعلي على حد كنت متعشمه خير فيه وخذلك. صدقيني رب الخير مش بيجيب غير الخير. الطريق اللي ربنا رسمهولك احسن مليون مرة من الطريق اللي انت كنت رسمه لنفسك. فسيبي ربنا هو اللي يختار لك حياتك ويختار لك الطريق اللي شايفهولك صح. عودي نفسك ان اللي خرج من حياتك بمزاجه هيدخلها بمزاجك انت. ابسطي نفسك، انت تستاهلي تكوني سعيدة. صافي هنايا كي تتشوفوا كي تنوريكم هي خبرات العجينة تبارك الله ما شاء الله، يعني راه عطات المفعوليه ديال هذيك البلاستيكه. هنا راه تنوريكم بوزروك اللي بغيت ندير، الغدا راه غير congelé صافي، يعني كلشي موجود، الماعن مغسولين الحمد لله والشكر لله. صافي هنايا راه غادي ندوز نقرصها. شفتوها شحال مرخوفه، راه كتكون مرخوفه بزاف surtout في الميكا، ما كتعذبش في العجينة. صافي غادي ندوز نجمعها، غادي ندهنها بديه بشوية ديال الزيت صافي، وغادي نصايب البيتزا عادية، ما غاديش نبقى نطول عليكم. هانتوما كي تتشوفوا تجي هائلة. انا كندير فوقها مطيشه ما كنطيبهاش، عندنا ديك الصلصه كتكون في القراعي كلشي طيب. تندير عليها الفروماج واللي بغيتو ديروه، الموتزاريلا هذه درت عليها الكبار والزيتون، داكشي تيبقى اختياري، اللي بيدير الفلفله البصله. المهم صافي هادشي اللي كاين، انا وريتكم البيتزا قبل ما نطيبها. صافي هنا سمحوا لي الفيديوهات داك الاول الفيديو درت الصوت مركب، كي كنقول لكم راه عندنا هنا في العمارة كاين شي ما عرفتش شي صابو في واحد l'appartement. صافي هنايا غندوز نصوب هذاك بوزروك بعد ما نقيتو وغسلتو. هنايا عندي الثومه، الملحة، البزار، الكمون، هذه الثومه غبرة، المعدنوس والتحميره. انا ما كندير فيه حتى حاجة اخرى الحوت، باش كي كنقول لكم تيحافظ على اسميتو. هنا غادي ندير شوية زيت الزيتون وغادي ندير معاه شوية ديال الزيت، شوفوا الله يستر، شوية تاع الزيت عرفتو ديال العادية. profiter نيت ونخوي هاد القرعة هنا. صافي هنايا وغادي نجيب بوزروك اللي قلت لكم، غادي نخلط هاد الشيء. ها هو بوزروك هنا نقيتو، غسلتو ونقيتو، انا كنحيد ليه كنقي، كاين اللي ما تينقيش. المهم ها هو. صافي غادي نخلط هاد الشيء مزيان كاع هاد اللقامه، وغادي ندير فيها الا كان الا درتو ليه هكا تيجي زوين. نتوما ما تورقوش عليه حيت عرفتو بوزروك surtout هذا اللي congelé تيكون رطب شوية باش ما يتفركتش ليكم، بحال تدوزو عليه هكا وصافي تديرو في ديك القامة. وغادي ندوز نصايب معكم داكشي اللي غادي ندير في الطنجره. صافي هنايا درت مطاشه، انا راه بوزروك تنديروه مع الزيتون، ولا حنا عندنا في اسفي كنديرو معاه اللفت المحفور. انا هنا بغيت ندير معاه شوية خيزو والزيتون. خيزو قطعته صغيور باش الا طاب ما كيبانش مع. بغيت ندير شوية الزيتون تاع الدار ولكن عندي حار. غندير واحد الورقة سيدنا موسى ولا ورقة تاع الغار. صافي وغندير هاد بوزروك، والله حتى ريحته تتعطي تقول شارينهم من البحر. صافي حيت غادي نقوص عليه دابا، درت غير شوية مع دايرة البيتزا. صافي وغادي ندير هنايا المعلومة فلفله حارة. صافي وغادي نشعل عليه. صافي هنا كنوصل معكم لاخر الفيديو. كي شفتوا راني شاركت معكم اللي درت ووريتكم الطريقة ديال بوزروك اللي بغى يديرها، راه كتجي زوينة وهائله. وهذا هو الاخر الفيديو، نتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال، وما تنسونيش من الدعم والاشتراك في القناة. جزاكم الله كل خير. الله ينساك؟ لا والله ما ينساك. سجل مواقف عند الله عز وجل، فإذا ضاقت الدنيا عليك قل يا رب أسألك بالذي بيني وبينك. هذه وصية النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس. تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة، فإذا ضاقت عليك الدنيا.